بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تتمة درس الاشتقاق، حصة بالنسبة للتمرين رقم 1 الجزء الثاني. إذا وصلنا إلى التمرين 5 f x يساوي cos x ودروس اشتقاق الدالة f المعرفة ب cos x في النقطة A تساوي b باستعمال التعريف بطبيعة الحال. إذا كالعادة نبدأ بحساب معدل التغير. إذا بالنسبة 5 f لإكس تساوي cos x و A تساوي b. إذا معدل التغير fx ناقص f b لا x ناقص b تساوي إذا كوسينوس x ناقص كوسينوس b على x ناقص b. إذا كما رأينا بطبيعة الحال إذا في الجزء الأول السابق إذا طرق متعددة. إذا سأختار منها طريقة كوسينوس x ناقص كوسينوس b. إذا تفكرون في صيغة كوس b ناقص كوس u. إذا تساوي ناقص 2 سينوس الفرق أي x ناقص b على 2 وسينوس المجموع على 2 x زائد b على 2 الكل على x ناقص b. بطبيعة الحال لماذا لجأنا كما ذكرنا في الجزء الأول إلى استعمال هذه الطريقة؟ لأن مباشرة نجد شكل غير محدد من نوع صفر على صفر، واستعملنا صيغة كوس بي ناقص كوس كيو وهي ناقص 2 سين بي ناقص كيو على 2 وسين بي زائد كيو على 2. نقوم بطبيعة الحال إذا تطبيق قواعد الحساب العددي. إذا ننزل 2 إلى المقام فنجد ناقص سينوس x ناقص b على 2 سينوس x زائد b على 2 الكل بطبيعة الحال حسب القواعد الحساب العددي على 2. وهنا بطبيعة الحال نفصل العددين. إذا x ناقص b على 2 على x ناقص b على 2 في سينوس x زائد b على 2. ثم بطبيعة الحال إذا نتبنى طريقة تغيير المتغير. سنضع x كبيرة تساوي x ناقص b على 2. إذا نجد ناقص سينوس x كبيرة على x كبيرة، وهنا نحتفظ بالمتغير الأصلي. إذا سينوس x زائد b على 2. الآن نمر إلى نهاية معدل التغير. إذا ليميت fx ناقص f ل b x ناقص b عندما x تؤول إلى b إذا تساوي ناقص ليميت. إذا عندما x صغيرة تؤول إلى b فإن x كبيرة تؤول إلى صفر. إذا ليميت سينوس x كبيرة على x كبيرة x تؤول صفر. وهنا نحتفظ بالمتغير الأصلي. إذا سينوس x زائد b على 2 عندما x صغيرة تؤول إلى b. نهايتية ديال سينوس x على x عندما x تؤول إلى صفر. إذا 1 مع ناقص إذا تساوي ناقص 1. وهنا إذا نجد 2 b. إذا سينوس 2 b على 2 بعد تعويض x ب b بطبيعة الحال. إذا نختزل ب2 فنجد ناقص 1 في سينوس b ونعلم أن سينوس b تساوي صفر. إذا ناقص 1 في صفر تساوي صفر. بصفة عامة إذا سينوس ك b تساوي صفر ما يكون ك ينتمي للزد. إذا بالنسبة لك تساوي 1 نحصل على سين b تساوي صفر. إذا f قابل للاشتقاق. إذا f قابلة للاشتقاق باختصار قفش في النقطة A تساوي b والعدد المشتق. إذا f بريم ل b تساوي صفر. نمر الآن إلى السؤال السادس. إذا بالنسبة للدالة f الدالة المثلثية fx تساوي سينوس جوج x و
أ تساوي بي على 4. إذا نفس الطريقة معدل تغير، إذا اف لإكس ناقص اف لبي على 4 على إكس ناقص بي على 4. إذا تساوي سينوس 2 إكس ناقص سينوس 2 بي على 4 على إكس ناقص بي على 4. إذا هنا أيضا لدينا طرق متعددة. إذا تقنية تغيير المتغير أو استعمال الصيغة المثلثية سينوس بي بطبيعة الحال ناقص سينوس كي، وهي الطريقة التي سأتبناها. سينوس بي ناقص سينوس كي تساوي جوج سينوس الفرق، إذا جوج إكس ناقص بي ناقص جوج بي على 4 على إكس ناقص بي على 2 عفوا، إذا على 2 كوس المجموع 2 إكس زائد 2 بي على 4 على 2 الكل على إكس ناقص بي على 4. لدينا 2 عامل مشترك سنقوم بالاختزال ب2، فنجده في البسط 2 سينوس إكس ناقص بي على 4 بعد الاختزال ب2. أيضا كوس يتم الاختزال ب2، إذا فنجد كوس إكس زائد بي على 4 بطبيعة الحال على إكس ناقص بي على 4. فنجده إذا كما فعلنا سابقا في التمرين السابق، إذا سينوس إكس ناقص بي على 4 على إكس ناقص بي على 4 في كوسينوس إكس زائد بي على 4. إذا نضع تي تغيير المتغير إكس ناقص بي على 4 تساوي تي. إذا ليميت اف إكس ناقص اف لبي على 4 على إكس ناقص بي على 4 عندما إكس يؤول إلى بي على 4 تساوي 2 ليميت عندما إكس يؤول إلى بي على 4 فإن تي يؤول إلى صفر. إذا ليميت سينوس تي على تي عندما تي يؤول إلى صفر في ليميت كوس إكس زائد بي على 4 عندما إكس يؤول إلى بي على 4. ليميت سينوس تي على تي عندما تي تؤول إلى صفر نهاية اعتيادية وقيمتها 2. إذا 2 في 1 عفوا تساوي 1 في 2 تساوي 2. إذا في وهنا بطبيعة الحال نعوض إكس بي على 4 تساوي كوس بي على 4 زائد بي على 4 أي جوج بي على 4. إذا تساوي 2 في كوسينوس بي على جوج، وكوس بي على 2 تساوي صفر. إذا تساوي 2 في صفر تساوي صفر عدد حقيقي. إذا اف قابلة للاشتقاق. إذا اف قابلة للاشتقاق في النقطة بي على 4 وعدد المشتق اف بريم بي على 4 تساوي صفر. الآن نمر إلى السؤال 7. إذا بالنسبة للطونجونت، إذا اف لإكس تساوي طونجونت إكس و أ تساوي بي على 3. إذا معدل التغير، إذا اف لإكس ناقص اف لبي على 3 إكس ناقص بي على 3. إذا تساوي طونجونت إكس ناقص طونجونت بي على 3 وتساوي جذر مربع 3 على إكس ناقص بي على 3. إذا هنا سنتبنى تقنية تغيير المتغير. إذا نضع إكس كبيرة تساوي إكس ناقص بي على 3 بطبيعة الحال. إذا هذا يستلزم أن إكس كبيرة زائد بي على 3 تساوي إكس صغير، وبالتالي معدل التغير إذا اف لإكس ناقص اف لبي على 3 إكس ناقص بي على 3 يصبح طونجونت إكس صغيرة أعوضها بإكس كبيرة زائد بي على 3 ناقص جذر مربع 3 على إكس. ثم سنستعمل الصيغة المثلثية طونجونت أ زائد بي. إذا تساوي طونجونت إكس كبيرة زائد طونجونت بي على 3 وهي جذر مربع 3 على 1 ناقص
طونجونت إكس طونجونت بي على 3 أي جذر مربع 3 طونجونت إكس كبيرة ناقص جذر مربع 3 الكل على إكس. نوحد المقام إذا تساوي طونجونت إكس كبيرة زائد جذر مربع 3 ناقص جذر مربع 3 ناقص إذا زائد 3 طونجونت إكس. قمنا بتوحيد المقام في البسط إذا 1 ناقص جذر مربع 3 طونجونت إكس لا دون أن ننسى المقام الكبير إكس. إذا يتم الاختزال 3 طونجونت إكس إذا هي 4 طونجونت إكس طونجونت إكس على 1 ناقص جذر مربع 3 طونجونت إكس في المقلوب في 1 على إكس. إذا تساوي 4 طونجونت إكس كبيرة على إكس كبيرة في 1 على 1 ناقص جذر مربع 3 طونجونت إكس. نمر الآن إلى النهاية. إذا ليميت معدل تغير اف لإكس ناقص اف لبي على 3 على إكس ناقص بي على 3 عندما إكس تؤول إلى بي على 3 تساوي عندما إكس صغيرة تؤول إلى بي على 3 فإن إكس كبيرة تؤول إلى صفر. إذا تساوي 4 ليميت طونجونت إكس كبيرة على إكس كبيرة عندما إكس كبيرة تؤول إلى صفر. وهذه نهاية اعتيادية قيمتها 1. إذا في وهنا نقوم بالتعويض. إذا 1 ناقص طونجونت بي على 3 جذر مربع 3 في جذر مربع 3 3. إذا تساوي 4 في 1 4 في بطبيعة الحال 1 على ناقص 2. إذا تساوي ناقص 2. إذا بهذا نكون قد أنهينا الجزء الثاني بطبيعة الحال لهذا التمرين رقم 1. إذا كونوا في الموعد مع الجزء الثالث والأخير لهذا التمرين. إذا قبل أن ننهي هذه الحصة بعض التلاميذ طلب مني بطبيعة الحال جدول مشتقات الدوال الاعتيادية. إذا هذا هو الجدول. إذا يضم جميع مشتقات الدوال الاعتيادية الأكثر استعمالا بطبيعة الحال في السنة الأولى بكالوريا. إذا إلى ذلك الحين بطبيعة الحال نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. لا تحرمونا من صالح دعوتكم لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمن علمنا ولجميع المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.